3 6 7 1 3 1 5 6 7 3 2 8 9 9 3 5 0 4 6 2. اكتب تسلم لي النكرزه مع هالمشي المقرقزه. 7 9 7 8. شفتك لما حمرا. شو؟ شفتك لما حمرا 8 9 7 8. لك انت بدك تضلك دي يعني شو قصدك؟ شفتك حلم، شفتك حمرا؟ لك انت اذا كتيبة مالك عرفان تكتب شفتك ولا حمرا؟ لما قم السلام عليكم. السلام. ابو ليلى معلم. ابو ليلى بده ابو ليلى. ابو ليلى بده اياك معلم. بده اياك معلم انت. بده ابو ليلى انت ابو ليلى. والله بده ابو ليلى انا. اهلين وسهلين شرف معلم، وصلت انا ابو ليلى، تفضل. معلم اسوي لكم قهوة ولا شاي؟ جيب لنا مليسه. ايه سيدي شو طلبك؟ والله يا ابو ليلى حكوا لي عنك كثير وجاي لعندك خصوصي. الى عيونك خير، امور شو بدها؟ والله عندي محل بدي افتتحه وبدي اياك تقوم بالافتتاح. ايه اهلا وسهلا فيه. وامتى ناوي بالصلاة على النبي؟ بعد بكره ان شاء الله. لا والله ما عندي الحال بعد بكره، بعتذر منك انا very sorry. ليش يا ابو ليلى؟ لك الله يصلحك ويسعدك، يعني يدلك علينا، ما لك انه شغلنا بالنسبة له يعني غير شكل وشيء مرتب. ما فهمت عليك حبيبي. احنا هون كل شيء عنا على المتاليك، يعني بدك اول شيء تعبي استماره عند وليد، وبعد ما تعبي استماره عند وليد بدك تاجل لك يومين ثانيات، بكره ما بيمشي الحال لبين ما نشكل امورنا وضبط. يا وليد هذه استماره. شو قلت؟ استماره جاهزة معلم. اسم المحل؟ شوكولاتة انا. تانا ظريفة وبنت عالم وناس حبابة بعرفها. مين الظريفة؟ تانا قصدي شوكولاتة تانا. ايوه. بس بدي اسالك سؤال، حواليك يعني حوالين المحل تبعك في شيء البسه او احذية يعني او البسه نسائية بالجوار؟ بالجوار. ليش عم تسال؟ مشان ما نفتح حوار. والله انت معنا ببرنامج هذا النكت بيطلع لبناني الرذيل. ايه اسمع لك نسيتني ليش بتصل فيك؟ اسمع لك اليوم ما تجهزوا حالكم مشان اعراضها، سمعان انت وياه؟ بدي يعني تشكسوا اموركم بلبسكم بكنادركم الكسريات بالشمله، كل شيء بده يكون على 24 ايد. الله يرضى عليك انت وياه، الزلمة مستعجل كثير وبده يدفع، بدنا نعمل له عرضه ما صارت بالشام كلياتها، بدنا نسكر له الطريق، هون دايم من هون، هون دايم من هون، اضويه ما اضويه، كل الامور وين شكلسها. والله ما غلط زبق ابو عبد الشعر، وليد اسمع شو عم يحكي، قال كلمات ما كلمات، لك حيوان انت شو دخلك بهالشغلة هي؟ نسيان مين انا؟ انا ابو ليلى خطيب ولا؟ انا ملك العراضات بمدينة الشحم وبالعمريه وبصاروجه، واذا بدك تنزل على عمارة وبمسك هيك اطلع على الشيخ بحدين لفوق، العمى بقلبك خلص جازوا حالكم اليوم، مالك علاقة بهالقصة. عمرك شو ثقيل. اسمع معتز. وليد يا معلم. وليد والله وليد انت؟ ايه والله وليد. اسمع على الكلمات. تانا تانا معلم انا شو عمول لحالي؟ اذا بتروح على البيت يعني احسن لك هيك على رواق، بلكي يعني معلمتي ام ليلى كمان بتألهمك. لكن عمي لكن على الغاب القطقم وحطوا غياب جمعة، شو القصة هي؟ العمى بقلبك صحيح، بدك تروح تفلت على كيفك، بدك يعني نروح على البيت مشان انت تطلع من المحل ما تعود ترجع. ربي عبد، ربي عبد معلم، العمى تضرب من بيت صراعية. والله مو قصدي يا معلم، من شانك انا. زي هون زي لهون لوني حالك، وين وين طلع عيوني؟ شو تقول لك ولا؟ انا بالنسبة لي ما تفكرني هيك، انا اذا طلع جناي والله باكلك، قسما بالله باكلك. بدك تنام، بدك تدخن، بدك تنام، بقول عم يضربوه، والله عم يضربوه، والله انا احمد اختي عم شو نايمك قدام الفاتوريات، والله شو حدك هون؟ لعمى. روق عبدي، روق، قلت لك شوي على الطاقة. خلينا نبلش بالحجاز، بعدين بنطلع منها هون ونفوت على النكريس بعدين. تان تان وتان وتان. لك وليد، يا وليد جيب له شاي لعب صبح. ابو وليد ايه ضروري، يلا. اخ ولي بطني طلع. اسمع اسمعني هاللحن هون. تان تان وتان وتانا تان تان شوكولاتة ملصتها من لا مو ملصتها، والله مو ملصتها، سحبتها من جزدانا تان، هيك مقسمة تان وغامي الشوكولاتة تان تان. شلون وليد؟ ها؟ لك شو شو؟ شو ما عجبك يعني؟ متسطر الكلام، مو عجبك اللحن، مو بعبي بقى؟ يعني عادي عادي، ايوه عادي. اسمع لك ولا بتفوت لجوا بتقرا التلطيشات كلياتهم، بدي اسمع لك اياهم، وبتعرف اذا ما حفظتهم شو بدي اساوي فيه؟ خليه يقلبها نحريس كامل كلياتهم احسن. تون تون وتون وتون تون تون شقلة تون ملصوت صح؟ لا والله ملصوت، والله انا، والله انا ابن يولو. تانا تانا، شو هالاسم؟ والله صعب الفوتة بتانا. رافيو تانا. مرحبا. اهلين. بعد اذنك بدي 10 زرار ذهبي من هذا النوع. من هذا النوع؟ والله يمكن مو هون جوا، دقيقة بس. اهلا وسهلا فيكي، يا اهلا وسهلا، حلت علينا البركات. شو طلبك؟ قلت له للشاب شو طلبي. ايه هو كمان متحمس. بدها 10 زرار. بدها 10 زرار على راسي. إيه. شو شو روح ساوي شاي. هاي شو قال؟ حمار هاد. 10 زرار؟ ايه من بعد اذنك. 1 2 3 4 5 6. زيديني عشقا زيديني يا احلى نوبات. شو رايك نقلعوا لعصانة ونشرب فنجان قهوة هيك على رواق؟ هدول كلهم اليك. كلهم؟ شو بدي فيهم؟ شو ما بعرف، خديها كلياتهم على حسب ان شاء الله بيقبرني لعيون وخضر لاجلك. ايه قد ايه حقهم؟ حقهم قد ما بدك، ما بدنا حقهم بلا حقهم تقبريني. لا ما بيصير. ان شاء الله بيقبرني الدلع. ايه عم تدلعني، عم تتغنجي ما بيلبق لك والله. وين؟ ان شاء الله بيلبسني المعكرونه لاجلك يا رب. ويا حيوان حيوان. عمي شاي عنا. شاي؟ مين قال لك تساوي شاي؟ انت معلم قلت لي ساوي شاي. انت قلت لي؟ والله انت قلت لي. انت قلت لي. انا قلت لك اسمع، تسمع كلامي تنفذ اعمل لك اياه، قسما بالله ولا بركب لك سحب لتمك بسبق افضتك بالقام خليك العالم تتفرج عليك. ها عمرك معلم. عمرك معلم. ما قاعدة هي بتحطها براسك هيك بأدانك تعلقها مثل الحلقة، سمعان؟ الرجال انت بتبيعهم، الحريم اختصاصي بس، ماشي؟ رون الي قبل ابري ورس ساوي شاي مرة ثانية، روح شو عم تستنى؟ روح. الله يرزع مرأة وبس، والله عليها حجر عيني ان شاء الله بتكفني. والله يا استاذ نوزة حاولنا يعني شو بدي اقول لك؟ حطيت كل جهدي حتى طلعت هيك، سمعك اياها؟ تان تان وتان وتانا تان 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 شوكولاتة تانا سحبتها من دزدانا تان اموت بالشوكولاتة تان تان. شلون معك؟ بس مو كانوا قريبة من غنية معروفة؟ شو قلتوا له؟ استاذ؟ نعم. شو بالله؟ لا استاذ لو كانت قريبة منها كان اندقت فيها، سلامة معرفتك. طيب ماشي مثل ما بدك، امتى نعلن موعد الافتتاح؟ بكره برد لك خبر، ولا قال لك لا خليها لبكرة الصبح برد لك خبر. وينك لهلا في الكواليس؟ هون معلم بالجوار يعني حواليك. هون حواليك؟ شو هذا؟ لك شو هذا اللي عم ظهرك؟ تعال هون شوف شو هذا؟ ها؟ شريط وائل كفوري. شايف يا استاذ؟ شايف شلون عم يتدهور الفن كل ما يرجع لقدام؟ كان عم يتقهقر قبل، هلا صار عم يتدهور. طبعا هلا له رجع ما برجع، رجع ما برجع، تعلقوا مع بعضهم بيتهم كفرس فوس. قد ايه مواليدك استاذ؟ 78. قد ايه بتعمل بالتركي؟ قد ما بدك. ممزح معك استاذ، الله يجزاك. هلا هذا الجيل اللي طالع على فكرة كستليتها كلياته، كنا قبل نحن بتذكر شو كنا نسمع نحن قبل؟ والله ما كنا نسمع شيء، ربي عقبد معلم. الله يسلمك، روح يلا نلعب من هون ونساوي شاي، يلا روح واشتي كفوري هون. حاضر معلم حاضر. انقلع انقلع قوم قوم العب استاذ إلو. سيدي على كل الاحوال مشان ما ياخذنا هذا اخذنا بدغري، عدلك اياها مشان تثبت عليها. صابني في غرامة، غشني في كلامة، غشني في كلام. لا والله والله واحد. تان تان. لك يعدمني اياك انت وياه وياه. الشغلة بدها حنيه، هي شغليطه، هي مو لعبه. بدي احن شوي، ايه تقبرني انت وياه؟ نرجع من عيد. إيه تان تان وتان وتانا، تان تان وتان وتانا، سحبتها من جزدانا، سحبتها من جزدانا. تان. هي شو؟ وهي شوكولاتة شوكولاتة دانا دان دان ودان ودانا، هي شوكولاتة شوكولاتة دانا، سحبتها من جزداني، سحبتها من جزدانة. أموت بالشوكولاتة يلا. سحبتها من جزدانة، أموت بالشوكولاتة يلا. سحبتها من باسمي واسم فرقة عراضة أبو ليلى شم الهوى، منحب نرحب بالأستاذ نورت صاحب بغلاطانا. وبدي أقول لك وزع شوكولاتة وطعمينا، وزع شوكولاتة وطعمينا، وزع شوكولاتة وطعمينا، وزع شوكولاتة وطعمينا، وضروري تعرف أسامينا، وضروري تعرف أسامينا، وضروري تعرف أسامينا، وضروري تعرف أسامينا، وزع لكل الموجودين، وزع لكل الموجودين، ومن المزيلة ركن الدين، من المزيلة ركن الدين، ومن المزيلة ركن الدين، من المزيلة ركن الدين، وزع لي إيش وما كان، وزع لي إيش وما كان، من المزيلة للميدان، من المزيلة للميدان، وطعمي بنات الحارة، وطعمي بنات الحارة، من المزيلة للعمارة، من المزيلة للعمارة، من المزيلة للعمارة، من المزيلة للعمارة، وزع يا حبيبي ايدور، وزع يا حبيبي ايدور، من المزيلة للشاغور، من المزيلة للشاغور، وزع يا حبيبي ايدور، وزع يا حبيبي ايدور، من المزيلة للشاغور، من المزيلة للشاغور، وشو هي هيك وشو هي هيك، شو هي هيك وشو هي هيك، والله احمد اخذ وتان تان وتان وتان وتن تن تان وتان تان صاحبتها من إيه أموت حدا ياكل شوكولاتة، حدا ياكل شوكولاتة، طعمتها مثل الشحاطة، طعمتها مثل الشحاطة، ولا حدا ياكل شوكولاتة، حدا ياكل شوكولاتة. شبك شو عم تقول؟ عم قول لا حدا ياكل شوكولاتة، طعمتها مثل الشبك. انت.